l'informatique صعيبة برشا. باسكو قدامنا l'informatique facile baccalauréat 2021. Oui, monsieur. Très bien. Oui, monsieur. Alors نبدا مع بعضنا ان شاء الله. اول حصه مع بعضنا. L'informatique c'est la matière la plus simple, ça خاطر فيها برشا لوجيك. En plus انتم الباك سيونتيفيك بصفه عامه عندكم اللوجيك راهو معناتها تنجم تفهمها فاسيلمون ماهيش شكل حاجه تقلقنا وحاجه تنجم تكون هكا صعيبه علينا. دونك اون فا اسيي انصومبل. دونك نبداو. الوغ اول حاجه نشوفوها شنو يستنى فينا السنه. يستنى فينا 5 انواع نتاع فاريابل اللي هما شكونهم. اللي الفاريابل الاولى لي نومبر. لازم نعرف نتعامل مع لي نومبر. انا نجي نلخص لو كان نجي نلخص العام كامل نتاع الانفورماتيك ملخص في 5 انواع نتاع فاريابل. يعني انا توا مطالب باش نعرف نخدم الاعداد كيف مطالب باش نعرف نخدم لي كاركتير كونجون بالواحد مطالب باش نعرف نخدم bien sûr ce qu'on appelle les booléens ou bien le type booléen. Même chose نخدم ce qu'on appelle donc les chaînes. واخر حاجه اللي هو نسميه هنا المعلم الباترون تاع لي فاريابل الكل يتسمى لي تابلو. خطوه خطوه ماهمش لو كان نتمكن منهم وطون نشوفوهم. قلت 5 هذوكم انا باش نخرج منهم ثلاثه لا بلوز امبورطونت في لي فاريابل هذوما الكل. الوغ لي 3 تيب دو فاريابل لي بلوز امبورطونت اللي انا يلزمني نكون متمكن منهم. قلت الانفورماتيك اللي عندك انت هي 3 انواع نتاع فاريابل. لو كان تركز معايا تلقاها الانفورماتيك سهله على الاخر. ما تصعبهاش على روحك. ما تقولش البور وريبيتي وطون كو اوي اوي ملا جوج ما لا ما نقولش هكاك. تو نعملوا خطوه وكل خطوه تو نتمكنوا منها تجيب الخطوه اللي بعدها. ما عندناش حاجه كبيره نحاول لا نتمكنوا منها دونك ديريكتومون. شو لي 3 فاريابل لا بلوز امبورطونت في الخمسه اللي شفناهم قبيله؟ لي نومبر. لازم نكون نعرف نخدم لي نومبر. اش معناها النومبر هذا باش نركزوا عليه في الحصه هذه اليوم باش نعملوا دي زيكزارسيس بيان سور في النيفو نتاع لي نومبر. النوع الثاني اللي هو بيان سور تري امبورطون زاد سكون ابل لي شين يجي اقوى من النومبر. الشين تيب دوزيام تيب لازم انا نسميها لا لو تيب سكون ابل دونك لو تيب لو بلوز امبورطون بارابور او نومبر. النومبر هو التيب الاولاني لو بلوز امبورطون يجي بعده شين دو كاركتير لكن الشين اقوى من النومبر خاطر في برشا خدمه في برشا هرج وفي برشا تقلقات. التيب الباترون نسميه انا نتاع السنه اللي هو تيب يتسمى التابلو. سي بون واصل الصوت؟ Oui, oui, monsieur. monsieur. Oui, monsieur. فوالا بلا خرجنا من الاول. لو كان انا هكا جو في ان ريكاب شو نقول نحن توا مطالبين في العام هذايا في الانفورماتيك مطالب انا باش نجم نخدم 5 انواع نتاع فاريابل. معناها فاريابل هي بلاصه في الميموار نخبي فيها الفالور نتاعي باش نجم نخدم بها بالاسيت. نجيو بشويه اعطيني ساعه من الاول نربطوها الامور نحصروها في بلا سكر الميكرو اللي عنده ميكرو محلول. الوغ باش نسهل برشا الانفورماتيك قلنا سكروا لي ميكرو. وي واصل. الصوت واصل ولا؟ Monsieur واصل. monsieur هي عندها بروبليم. شي ما عندك بروبليم راهو في الميكرو. واصل سيل فو بلي سكروا لي ميكرو وكاهو. سكروا لي ميكرو سي كاهو واصل الصوت. طيب نواصل. ما قلنا ريت السنان احنا في الانفورماتيك تحب تسهلها تسهيل راهو. تحب تصعب على روحك ما فماش ما اصعب منها الانفورماتيك. نعرفش نخرجوا لها بكوتي سامبل على الاخر. بلا باش نحصروها قلنا عندنا 5 انواع نتاع فاريابل لكن فيهم 3 انواع اللي انا لازم نكون متمكن منهم. 3 انواع هذوما نعاود نقول اللي هما لي نومبر لي شين دو كاركتير لي شين. والنوع الثالث نسميه انا المعلم السنان اللي هو التابلو. اليوم بحول الله باش نركزوا على لي نومبر. الوغ شنو هي النومبر في الانفورماتيك؟ لي نومبر عندنا زوج انواع زاد مش حاجه كبيره. عندنا لونتيي اللي نقولوا له انتيغير وعندنا زاد التيب الثاني ريال اللي نقولوا له الريل. شو الفرق بيناتهم؟ الفرق في البريزونطاسيون لونتيي ما عندوش فاصل
لكن الريال عنده الفاصل. عفوا هذه مش جديده، ما جبنا حتى شيء من الانفورماتيك، عمرنا ما عملنا حاجه هكا خاصه به، راهو مربوط باللي ماتيير الاخرين. داكوغ. دونك عندنا مالا دو تيب دو نومبر، لو نومبر اونتي تيب اونتي انتيجر في باسكال، والتيب الثاني ريال اللي هو الريل في باسكال. لو كان نغزر للتيب اونتي، التيب اونتي، التيب اونتي شنو حكايته هذا التيب اونتي؟ اون باسكال نقولوا له انتيجر bien sûr وفي 5 اوبيراتور. شنو 5 اوبيراتور؟ لي زوبيراتور هما يخليوني نعمل الكالكول نتاعي. بما انه هو لونتي عدد، العدد نجمو اون بو ابليكي لي ديفير تيب دو كالكول. قداش من اوبيراتور؟ عندنا 5. شكون هما الخمسه هذوما؟ لو بلوس، لو موان، لو فوا، الديف والمود. لو فوا والموان والفوا نعرفوهم. بلوس يعمل كالكول دو سوم، لو موان يعمل سوستراكسيون، والإيطوال يعمل لو فوا يعمل كالكول دو برودوي، يعمل دونك ملتيبليكاسيون اونتر لي زونتيي. لكن ثم واحد غايب اللي هو شكون؟ اللي هو السور. هذاك السور مش موجود في اللونتي، خاطر السور هذاك هو اللي يعطي الفاصل. دونك باش عوضناه بزوز، الديف والمود. الديف اش معناها ديف؟ ديف هو يعطيني ريزولتا نتاع الديفيزيون اونتيير، كون ابل لا ديفيزيون اوكليديان، باش فاصل معناها. والمود donc c'est un opérateur qui retourne si on veut le reste de cette division. يعطيني الباقي نتاع القسمه. الديف يعطيني النتيجه الريزولتا خارج القسمه تعرفوه، والمود يعطينا الباقي نتاع القسمه. الوغ الديف والمود اللي برشا عندهم فيهم مشكل. احنا ديما اون فيز لو ماكسيموم سور لي بروبليم اللي نعرفهم التلميذ يقلقوه. انا كتلميذ باك سيونتيفيك مثلا، ديما جو مي دون لا بو دان ايليف، ديما ونخمم كيفاش التلميذ يخمم. انا حسب تلامذتي والتلامذه اللي يقراو عندي ديما عنده تلقاه مشكل في اللونتي وين بالضبط في الديف والمود. علاش؟ خاطر الديف والمود اول مره يسمع بهم، داكور، وفيت في الكلاس يتعدى على البروف يقول التلميذ فاهم، دونك بيان سور فيتيس كرون في تلقاه يتعدى 9، التلميذ يلقى روحه ما يفهمش حتى شيء من الديف والمود. ومن بعد يجيو لي بروبليم بيان سور يلقى فيهم الديف والمود والاكزرسيسات والسيريات بلاش ديف والمود ما تنجمش تحلها. دونك هذاك علاش باش نركزوا عليها شويه ديف والمود هذيا ونشوفوها كاسكو اش معناها. يعطيني فهمنا اللي الديف يعطي الريزولتا والمود يعطي الباقي، لكن نفهمهم لي اكثر هكايا براتيك خلينا نفهم انا. الوغ ناخذ اكزومبل 1 خلينا نفهموا به الحكايه هذه شنو حكايتها بالضبط. ناخذ عدد 45 ونعمل القسمه نتاعو، نقسمه على قداش؟ مثلا على 6. 45 على 6 تو كالكول في، دونك 45 على 6 نورمالمون 7 في 6 42، 45 الا 42 يبقى 3. كيفاش توا نجم نعلمك؟ نقول لك راني لقيت 7 وبقى لي 3. دونك غراس للديف والمود كيفاش نجم نعبر؟ يجي نقول لك ريت السبعه هذيك راهي هذيك 45 ديف 6، والتروا اللي لقيته هذاك كيفاش نعبر عليه هنا توا؟ نقول لك راهو هذاك ايكال ا 45 مود 6. بلا اول خطوه نعملها في الانفورماتيك نفهم الديتاي نتاع الديتاي باش من بعد ما نوحلش، خاطر احنا قدمنا بعد لقيت روحي مانيش فاهم، خاطر ثم دي فاي صاروا قبل وجي با دونك بيان سور اوزي بوزي لا كيسيون ولا جي با تروفي دو ريبونس كونسيرنون لي كيسيون اللي نحن نورمالمون نسالوا فيهم. ما لقيت حتى حد قنعني الديف والمود كيفاش يخدم. دونك الخطوه الاولى مالا لازم كل لونتي فاهم على قاعده ونعرف نابليكي الديف والمود. لو بلوس والموا والفوا نتصور تبارك الله عليكم تعرفوا تخدموا بهم في الفيزيك في المات، يا با سوسي في لي زوبيراتور ثلاثه اللي سبقوا. لكن ديف والمود ديما راها تقلق التلميذ على خاطر حاجه جديده اون بلوس قيمتها بيزار والمره نسمعوا بها ما استعملناهاش قبل سي دو سويت. الوغ هذا ليكزومبل الاولاني. دونك تعلمنا كيفاش الديف والمود. مازلنا في الديف والمود ما نخرجوا لما نفهموها على قاعده بيان سور. ونعطي اكزومبل 2. اكزومبل 2 نسحقوه بالكدا ان شاء الله، وهذا باش يحل لي بعد برشا اكزرسيسات نشوفهم مع بعضنا ونجم نولي نخدم اكزرسيس على خاطر بيت نفهم اش قاعد نعمل بالضبط. اكزرسيس 2 ناخذ اكزومبل 2 ناخذ او ايكال 5
8, 6, 5, 86. C'est un entier composé de 3 chiffres. نعرفها ب5 8 6. لكن شو المطلوب هنا؟ المطلوب نحب نخرج الخمسة وحدها ونخبيها في A. En plus نخرج الثمانية ونخبيها في B. En plus نخرج الستة ونخبيها في C. هذه هي الاكتيفيتي نتاعنا نتاع توا. عندي عدد أنا من الأول، لكن عدد في 3 أرقام، عدد واحد في 3 أرقام. نحب كل رقم ناخذه وحده ونخبيه في فاريابل من الأ والبي والسي والأو، نسميوهم فاريابل. ركز معايا في الكلام هذايا على خاطر خدمتنا تو باش نحل المشاكل في الانفورماتيك يلزمني نسميه هنا دي فاسون دي نوتر. سي ان موين بور sauvegarder l'information. تقول لي مسيو كلام شنو تحكي فيه؟ انا نقول لك نبسطها الماكسيموم. انا في الدار باش نفطروا شو يلزمنا؟ يلزمنا صحن. تقول لي مسيو عاد كثرت لها راك، لا ما يسالش. خلينا نقزموا الامور الماكسيموم باش اللي تكون فيها من الماكسيموم. انا لو كان حاجتي مثلا سيبوزون الاو هي الفطور نتاع الدار، وعندي 3 من الناس في الدار، كل واحد يحب ياخذ فطوره بيان سور. شنو نعمل؟ نجيب الصحن نسميه ا، صحن نسميه بي، وصحن نسميه سي، وكل واحد نحط له فطوره في الصحن هذاك. لكن قبل ما يتفرق على صحن الفطور كان بيان سور انيسيالمون في طنجره نجم نقولوا نسميها او. مال الاو هي bien entendu variable principale، منها هي خرجنا 3 variables secondaires، وكل variable خذا بارتي اللي انا نحب نعطيها له. باهي فهمنا، لكن كيفاش نحلوها المشكله هذه تو؟ الوغ رد بالك في الاعداد. الاعداد ما نجم انا نصنع عدد الا بالكالكول، وما نجم العدد نفركوا معناها on va le décomposer en chiffres bien sûr بالكالكول. باش نجم نديكومبوزي عدد اون شيفر يلزمني نقسم، ما فماش هروب. القسمه لازمه هوني. شو نعمل هوني في بلاستيك؟ ناخذ 586 ونقسمها على قداش؟ بيسكو في 3 شيفر العدد انيسيال، نقسمها على 100. كي نقسم 586 على 100 قداش نلقى؟ باش نلقى 5، اللي هذاك الفطور باش يتحط في الصحن ا، باش يتحط في الفاريابل اللي هو الفاريابل ا. داكور. الوغ بلا عندنا 586 بيان سور قسمة 100، دونك بيان انتوندو نحب نلقى 5، لكن 5 بلاش فاصل. On n'a pas besoin de la virgule. On est virgule, bien sûr, exclue. On n'a pas besoin de mettre la virgule. يلزمني نستعمل وقتها قسمة نتاع لونتي اللي هي ديف. من بعد شو باش نعمل؟ هكا شو قعد لي 86، ناخذ 86 الباقي اللي هو المود اللي لقيته ونقسمه بيان سور فيه 2 شيفر، نقسم على 10 نلقى العشرات. لو كان نبدا من الاول قلنا 586 فيها 3 شيفر، حاب نلقى السنتين يصدير المئات نقسم على 100. الآ هذاك فيه 5. من بعد الريست اللي هو 86 ناخذه وحده ونقسمه على 10. دونك يعطيني بيان سور السي والبي. البي اللي هو الريزولتا بي ايكال 8 والسي بيان انتوندو ايكال 6. مفهوم لحد الان ولا؟ Oui, monsieur. اي Oui, monsieur. شكون مش فاهم Oui. الديفو المود؟ وي مسيو واضح. واضح. واضحه الامور. واضح مسيو. تري بيان تري بيان. دونك بديت تكلم الديفو المود نوقف عليك. الانفورماتيك تبدا بالبا الاولى، البا الاولى الفهمان. داكور. من بعد ياخذ توجيه بتاعته ما فما حتى يسعي. الوغ جو باس. كيفاش لقينا تو الأ؟ انا نحب نبرمج تو بيان سور، انا قاعد نحضر روحي ليكزارسيس من بعد. الأ هذيك اللي حكيت عليها تو انت صحيح فهمتك، انا قسمت على 100 وخذيت الريزولتا، لكن انا كيفاش نفسر له انا في البروجرام؟ نقول له راك باش تاخذ الاو تقسمه على 100 وتاخذ النتيجه. نجي لهنا نقول له ا ايكال او ديف 100، او اللي هي 586
اللي هي هذه كان معايا تنظر لي. دونك هذايا الاو تاعي، انا خديت اكزومبل بيان سور، لكن احنا من بعد كي نبرمجوا في الانفورماتيك عمري ما نبرمج بالاكزومبل، الاكزومبل نفهم به اي، لكن منه هو نخرج الفورمول جينيرال باش تعطيه نيمبورت كيل اونتي نجم نتصرف. الأ خرجناها او ديفسون، البي توا هذا البي اللي هو الويت اللي هو قبل ما نوصل نعمل قسم على 10 يلزمني ساعة ناخذ الباقي. كيفاش ناخذ الباقي؟ شو نقول له؟ نقول له بي ايكال او مود 100 100 div 10. 100 ديف 10. قسمة 10. مفهومة لحد الآن ولا؟ Oui, monsieur, مفهوم. تري بيان. كي ناخذ سي توا، السي نتاعي شنو هو؟ السي هو من الاخر او مود 10. او مود 10 ديما يعطينا لو شيفر بيان سور دونيتي نتاع العدد نتاعنا. اوكي، كي تحبوا فيت في خذوا نوت سورتو كيفاش عدد او، داكوغ، نخرج منه بيان سور 3 شيفر نتاعو ا بي سي دو تيل فاسون نستعمل الديف والمود. خذوا هذيك ا ايكال او ديف 100 مثلا، داكوغ، B égale à E mode 100 div 10 و C égale à E mode 10. باش نسحقوها من بعد خاطر في اكزرسيس، هذاك علاش ماذا بينا تبداو معايا بيان سور اون باراليل. سي بون جو باس. Oui. الوغ لا سويت أي تعديو اخرى. الديف والمود مازلنا ديف والمود اكزرسيس توا اللي حشنا به كيفاش في حصه رقم 1 نولي نعرف نخدم اكزرسيس اناليز الغوريثم باسكال. دونك سا سي امبورطون، مش صعيب. كيفاش نعمل؟ الوغ ليكزرسيس رقم 1، saisir un entier E puis afficher son chiffre de centaines, son chiffre de dizaines et son chiffre d'unité. شفنا entier 3 chiffres قسمناه en centaines, en dizaines et en unités. شنو الكيسيون بيان سور المطلوبه هوني؟ شنو لي كيسيون اللي يسهلوهم لنا بيان سور في الدوفوار ولا في اكزرسيس كيما هكا؟ فوالا كيسيون اناليزي سو monsieur بروبليم. مساش ترجع لنا شوي نكمل نكتب لي نونسي. نرجعوا شويه تاني. مسيو مش باش تبعث لنا بي دي اف انتي؟ نعملوا كابتور مسيو نعملوا كابتور والا باش يوصلنا بي دي اف؟ لا بور مومون بي دي اف مازال. مي نمشي باللي رجعنا بالباج خلينا نعملوا كابتور. داكور، دونك نرجع من الاول. اي من الباج الاولى عايش. Avec la séance enregistrée. هذا دونك الديبي نتاعنا قلنا عندنا 5 types de variables en général: les nombres, les caractères, le booléen, les chaînes, les tableaux. باش حتى تعملوا كابتور وتحطوها في الجروب تاع التيم تاع التيمز تبع الاكاديمي. سي بون؟ Oui, monsieur. اي مسيو. D'accord. Donc, les 3 types de variables les plus importantes. نحط لكم انا مش هذايا، خاطر هذايا تاع كور، لازم تكون عندكم النوسيون تاع كور. باش نخرج لكم على بيان سور نوسيون اخرى بي دي اف كور، لازم نقولوا دونك بيان سور ديتايي ان بو فيه كلاسيك يكون. Les 3 types qu'on a les plus importantes نتاع les variables bien sûr au nombre, aux chaînes ou aux tableaux. خليكم تعملوا كابتور ولا سي بون؟ هذوما لي 3 تيب قلنا باش نسحقوهم برشا، ما نكثروش، هذوما اللي نسحقوهم ياسر ونحلوا بهم لي بروبليم اللي باك الكل بريسك بازي على هذوما. نشوفوا من بعد كيفاش يوليو نجموا نقولوا بيان انتوندو لي تيب هذوما يكونوا صحاب مع بعضهم، يكونوا هذا يخدم هذا سي دو سويت، تابلو فيه شين فيه نومبر سي دو سويت. دونك ما نسبقش الأحداث ونمشيو بشويه بشويه باش تفهموا من بعد اش معناها تابلو، اش معناها شين، اش معناها نومبر.
تعدى سي بون؟ وي مسيو. مسيو. حكينا على لي نومبر كنذكروا قلنا عندنا زوج انواع، عندنا لونتي وعندنا بيان سور الغياب. ما عندناش حد اخر، عندنا كان جوج. كيفاش مساله تسهل على الاخر. اليوم نشوفوا النومبر على قاعده صاي سي بون. السونس الجاي نعملوا شين، السونس اللي بعدها نعملوا دونك الطابلو، ومن بعد نعملوا طلع على الكاركتير وكل صاي حكايه فارغه راهو ما فيها حتى شيء انفورماتيك. اوكي نشوفوا بشوي بشوي نستانسوا انتم المفيد. دونك ثم خدمه دو فوتر بار بيان انتوندو، نشوفوا لي سيري انسي دو سويت. Le type entier qu'on a en Pascal Integer, puis 5 opérateurs, plus ou le moins ou le fois ou le div ou le mode. C'est bon, Tadeo? وي مسيو. Div ou le mode, prenons l'exemple numéro 1, 45 sur 6. 7 reste 3. Comment donc on a défini ça? On a 45 div 6 égale à 7. 45 mode 6 égale 3. C'est bon, on passe? وي. Oui, وي monsieur. مسيو. Alors, div ou le mode, deuxième exemple, on a final entier de 3 chiffres. Le 5 rabina fait le A, le 8 fait B, le 6 fait C. Comment faire? Donc, نقسم bien sûr 3 chiffres نقسم على 100. كان جا 4 chiffres على قداش نقسم؟ 1000. 1000 مسيو. 1000 très bien. voilà. قد التايم تاعو قد ما نقسم انا هنا 3 chiffres نقسم على 100 في شوي سارتان خرج السونتين اللي هو الA. بعد ناخذ الريست هذاك اللي هو bien sûr 586 مود 100 ريست bien sûr 86 نقسمه على 2 chiffres على 10 يعطينا السي والبي. داكور. وحاجتنا سورتو بالفورمول جينيرال هذه كابتي لي فورمول جينيرال هذه سي امبورطون. هذه باش تحل برشا اكزرسيسات كيفاش نخرج لي شيفر دان اونتي. رد بالك انا ملون عندي اونتي برك، اما الا والبي والسي ولا دي ريزولتا بيان سور في الخدمه نتاعي. الا اللي هو او ديف 100، بي او مود 100 ديف 10، والسي او مود 10. فوتو كابتور. ساي مسيو. سي بون تعديو. وي مسيو. Alors, div ou le mode exercice, قلنا هذا l'énoncé. Donc, saisir un entier E, puis afficher 100 chiffres de centaines, chiffres de dizaines et 100 chiffres d'unités. تخدموا اناليز في الكلاس ولا؟ ليه وي مسيو قال لك مسيو نحى. نخدموها اناليز. لا حاج مسيو اناليز. تخدموها؟ ايه. وي مسيو فوالا نخدموها في الكلاس. داكور. الاناليز ما تنحاتش، لكن قالوا ما نستعملوهاش برشا، ما نخدموش تنحات. فما فرق، لازم نعرف نعمل اناليز، او موا خدمت مره اثنين ثلاثه، في معينه باش تخدم اناليز وما تفهم دو كوا يسجل. وي مسيو عملنا اناليز خاطر ما نعرفوش كيفاش نعملوها. ما تخافش تاكيت. جا انا سي اون تران دو فو بروفوكي باش تعرف شنو عملت وشنو ما عملتوش. كلشي نشوفوه ما تخافش، اون فا با ليسي برشا في بالهم ما فماش، لكن ردوا بالنا مش تفاد ليك هذه باك راه معناها في الباك المعلومه تكون عندك. هذا هي بيتا هي لا حاله هو لازم واحد يراها. سي بون. وي. الوغ نتعداو توا.
كيسيون هذوما جينيرالمون بوزي ديما اللي هما يقول لك اعمل اناليز فيديو الجوريثم بيان سور نعملوا الجوريثم باسكال حكيته في الغرب باسكال اون فا ترادوير تشوف مره اثنين ثلاثه تقرا باسكال ما فيه حتى شيء اوكي دونك افهم شي برشا عملوا كابتور وعلموني كيف عملت بالله اللي يعمل كابتير يهبط على الجروب بالله. ديجا قاعدة نبعث فيهم بالمرتب. سي بون تاديو أنت فوالا دونك اش قال لي ما توا قال لي سيزير ان اونتي خدمت نتعلموا فازات توا بالله ركز معايا توا في الكوتي هذا دونك باش ندخل توا في الخدمه الصحيحه تعلمنا شنو ديف مود تعلمت نقسم اونتي اون شيفر سا سي امبورطون وشبهناه كيما الفطور نتاع العائله الكل كل واحد يجيب الصحن نتاعو هذيك الفاريابل باش نعطيه بيان سور البارتي اللي حاجته بها ديفو المود قلنا هذا نستعملو في الانتي باش نجم ديكومبوزي ان اونتي اون شيفر تسحقوها من بعد في خدمه اقوى من هك ان شاء الله دونك نشوفوا مع بعضنا كيفاش نخدم نومبر بروميي نومبر بارفي ثم دي كالكول اريثميتيك تشوفوا في المات دونك رياليزابل انفورماتيك on va programmer l'informatique ce qu'on appelle c'est une mathématique appliquée d'accord انتم تبارك الله سcientifique تعرفوها شيء هذا راهو الانفورماتيك سي اوتي في فرنسا ما عندهمش ماتير عندهم اوتي انفورماتيك في المات يقرا مات وبعد يمشي يعمل انفورماتيك على المات هذاك فيزيك كيف يمشي اللابو يعمل الانفورماتيك على الفيزيك اللي يقراه داكور دونك هذاك علاش برا في الاوروب سي ان اوتي بلاش بيه ما فماش لا مات لا فيزيك تري امبورطون حضرتوها ان شاء الله في الجامعه تشوفوا القيمه نتاع الانفورماتيك اللي بيان اتوندو كل برانش ديجا تلقاها بازي على الانفورماتيك بي الديفو المود تو نرجعوا كما قلنا عندنا اكزرسيس قال لي سيزير ان اونتي كنتذكر وقال لي افيشي انا ديما جو مو مي دون لا بو دان ايليف ماني فاهم شيء من اللي تحكي فيه فهمتك اش تحكي لكن مانيش فاهم كيفاش نخدم فماش طريقه بالله نجموا نتعلموها نجموا نخدموا بها فهمت تخافش لكن كيفاش انا توا تلميذ مثلا سيبوزون كعب عليه في الانفورماتيك حاول تبعت منا ما لا غالب حسها ماتير معناها كيسحق مش انا بركه الناس يقول لي والله فده منها الانفورماتيك دونك خلينا نتعلموا نخدموا توا الانفورماتيك اليوم ان شاء الله ونعملوا بعض الاكزرسيس ونخرجوا فاهمينه ومنه هو ننطلقوا نعملوا دوت اكزرسيس الوغ جو كومونس نعمل رابيل ساعه بيان سور ما نجمش نخدم باش رابيل دو كور رابيل دو كور اش يقول لي عندك السيزي سيدي في الاناليز نوع وفي الالغوريثم نوع كان تلاحظ معايا هنا سي فو فيت لا رومارك الشونجمون يصير كان في الاناليز نتاع السيزي شوف السيزي نتاعي في الاناليز اكس ايكال دوني في الالغوريثم اش تولي لير اكس البقيه ما عنديش مشكله معاهم افيشاج مثلا في الافيش معناها الافيش نحب نخرج على الاكران نحب نشوف شنو لقيت نقولوا في الاناليز نقولوا اكرير ايكغيك مثلا في الالغوريثم يقعد اكرير ايكغيك في الافيكتاسيون تاو في الاناليز ا فلاش ما عنديش فلاش هذاك عشان سوبر انفيريال لكن فلاش ا بي بلس سي في الالغو تقعد نفسها ا فلاش بي بلس سي فهمناه الرابيل دو كور هذا ولا وي مسيو سافا نعملوا كابتور في يسحقوه خاطر نعملوا كابتور سي بون مسيو هذا رابيل الاول رابيل دو تاو بيان سور بلاش كور ما نجمش نخدم الوغ شو يقول رابيل دو يقول لي نحب نمشي تاو الباسكال الباسكال ديما اغزر له مليح راهو يخدم على الالغوريثم معناها باش نترجم شو نترجم كان الافعال نتاع الالغوريثم كيما اللير السيزي في الالغوريثم نقولوا لير في باسكال تولي ريد والا ريد الين ريد الين معناها يقرا ويرجع للسطر في الافيشاج كيف
écrire Y في الباسكال تولي رايت Y والا رايت لين Y بوان فيرجول. باسكال يحب ديما البوان فيرجول موجوده. دونك عباره ترجمت كلمه écrire بالرايت بالانجلي. لافيكتاسيون شو معناها افيكتاسيون؟ معناها نحب نخبي كالكول، نحب نخبي معلومه، ناخذ فاريابل ونعمل له رسوا بي بلس سي. او باسكال الفلاش هذيك رسوا تولي 2 بوان ايكال A 2 بوان ايكال B بلس سي بوان فيرجول. فلا تو تعلمنا نجم نقسم اونتي اون شيف، وتعلمت نكوديه في نعمل الكود نتاعو. دونك اون با بروغرامي فوالا on va programmer bien sûr cette notion en analyse, en algorithme et en Pascal avec les trois actions de base. Les trois actions de base شنية؟ سيزي. شو معناها سيزي؟ معناها نعبي دوني. أنا أي بروبليم باش نخدمه سواء في الانفورماتيك سواء في المات سواء في الفيزيك في أي ماتير تتوقعها ديما نبداو بدوني. وقت الدوني هذيك نديفلوبيها في كالكول في حكايات في دراشنية باش نوصل نلقى ريزولتا. مالا انا مطالب هنا باش نعبي الدوني بالسيزي. مالا كلمه سيزي يقصد بها عبي الدوني. لافيش يلزم يافيشي لي ريزولتا في الاكران باش نراها شكون قال غلطه شكون قال صحيحه لازم نثبت. ولافيكتاسيون بيان سور باش نخبي حكايه باش نخبي كالكول باش نخبي دونك بيان اتوندو ان كالكول انسي دو سويت dans une variable. هذا رابيل دو. سي بون تعديو ولا تعملوا كابتور؟ Monsieur, bon monsieur. monsieur, وي نسمع. monsieur, lire après écrire ou bien شو هادي لابري كيف ما ديكش؟ monsieur يعني كي نبدو نخدمو en باسكال او بيان ولا نخدمو في الالغوريثم ماشي نعملو احنا بار اكزومبل باش نخدمو في الباسكال يعني نعملو فار وندخلو الفاريابل هذاك مثلا انتجر وبعديك باش نعملوه مسيو نعملو رايتا ليه الاولى في البيجين. هذيك اوبسيون. تفضل ندخلوش بعضنا نفهموا بعضنا مليح. داكوغ انا في الكور نتاعنا يلزمنا نعرفوا السيزي هذيا راهي كلمه هيرا كهو. ما ندخلوش بعض. خاطر في الكلاس يقول لك كاس مريت السيزي اعمل اكرير قبلها اقول له تابي اكس من بعدها اقول له ليغيكس. انا لاحظت التلميذ يدخل بعضه. عطينا ساعه اليوم نعملوا دي روبير صحاح. معناها في الباك اسكو لا ميم نوت؟ وي سي لا ميم نوت. سواء نعمل ليريكس هكا هو والا صاحبي بحدايا يعمل اكريغ تابي اكس ليريكس زوز فرد نوت ما يقلقش. مش زايد عليا هو كتب ستار زايد ديك الفرد نوت انا وياه. دونك نحن خلينا نقمروا خاطر يلزمنا توا يبدا عندنا باز ما تدخلوش بعضنا. السيزي كي تقول سيزي تقول فيربلير ولا الجو. وباسكال يوري ريدانان في الافيشاج اكرير في الباسكال يولي رايت الان. وفي الافيكتاسيون فلاش في الباسكال يولي 2 بوين دا. مفهوم الرمارك ولا؟ وي ميرسي ميرسي. داكوغ. تنجم بعد دي زوبسيون بور اميليوري. خاطر كان نعطيك لي زوبسيون قبل ما نعطيك الباز انت تدخل بعضك. علاش ندخل بعضنا نحن في خاطر نلقاه مره يعمل اكرير ولير مره ما يعملش اكرير مره يعمل درشنيه تولي انا نهزو ونصبط وانا فاهمها بالغلط في بالي بروحي فاهم. نحن نعملوا دي روبير فيكس بور كومونسي ومن بعدك لي زوبسيون هذوكم عطاو نشوفوهم في وقتهم ما يقلقونيش. يعطيني انا اليوم نخرج بحاجه توا من وين يقول لي سيزي ولا سيزير راهو في الالغوريثم فيرب لير يسمح لها الفازه. يقول لي افيشي راهي باش نستعمل فيرب اكري. نحن ماشي هكا ولا نتعلم نبرمج انا مانيش شكلي ضيع فيها كمان لكن باللي روبير اللي عندي. سي بون تعديو؟ وي Oui, monsieur. وي وي alors Oui. passe. Oui, monsieur. Très bien. 10 فولمون. رابيل 3 مازلنا في لي رابيل بيان سور. كل رابيل تعطيني معلومه نستحقوها. نرجع لك اللي شفناها اول مره ظاني نسيناه كنذكروا قلت لكم خذوا معايا نوت وقتها. اش قلنا مالا اذا كان عندي اونتي تو باش نسحقوا في الاكزرسيس خاطر اونتي فيه 3 ارقام نحب نخرج 5 وحدها 5 on va mettre 5 في A
on va mettre 8 phi B, on va mettre 6 phi C. Voilà, si vous vous rappelez bien, donc on a bien défini les formules pour qu'on a les éminiques. On retient bien sûr A reçoit E div 100, B égale E mod 100 div 10, ou C égale E mod 10. تذكروها هذوما اللي نسيناهم شفناهم قبيله برك. أي مسيو. داكور خذوا كابتور كان تحبوا ونتعدوا وعلموني كان كملتوا في التعديل. C'est bon, monsieur. C'est bon, on passe. Voilà. اكزرسيس رقم 1 باش نرجع للخدمه نتاعنا. تو انا باش نجاوب عباره على الاكزرسيس نتاعي. اول حاجه نعملها لاناليز. كيفاش نخدم اناليز؟ الوغ خلينا نفهم ساعه شنو نحب نعمل بالضبط هنا. قال لي سيزيغ ان اونتي كنتذكر في لونسي. اش معناه؟ معناها عندي قداش من دوني هنا عندي؟ واحد. قال لي سيزيغ 1 ما قاليش سيزيغ 2 ما قاليش سيزيغ 3. كيفاش نبدا نفهم في البروبليم توا هي الاناليز راهي هي الفهمان نتاع البروبليم اللي نحنا ماناش متمكنين منه حتى اورالمون حتى مع روحي حتى كذا نفهم البروبليم قبل ما نخدم. يلزمني ناخذ لونسي ديما قدامي ونقول له سيزيغ شنو؟ سيزيغ ان اونتيي معناها يقصد اون دوني. دونك الدوني نسميها مثلا نسميها او انا هنا. من بعد حاجته افيشي شكون؟ السونتين والديزين واليونيتي. اش عندي من ريزولتا؟ 3 ريزولتا. 3. دونك نسميهم ا بي سي نسميهم اكس واي زد. يلزم كل فاريابل عنده اسم بيان سور داكور. المفيد يكون الاسم نتاعو ما يتعاودش في الخدمه نتاعي. فوالا خذوا كابتور كان تحبوا. مسيو نتعلموا كيفاش نعملوا أناليز. وي بيان سور كل شيء بشوف شحال تنكيت حي ما تعرفوش مش تعلمهم حاولنا ما تخافش. سي بون باس. وي مسيو. D'accord, voilà. Alors, premièrement, analyse. كيفاش نخدم اناليز؟ اناليز اللي بالاحمر ديما يتعاود ديما موجود. نقول له نون دو بوان. نسميه شنو نحب؟ نسميه هنا اكزرسيس 1. من بعد الريزولتا اخر حاجه نحب نعملها شنو في البروغرام؟ نحب نافيشي ا بي سي. كيفاش نبرمجها؟ افيشي ا بي سي نقول له اكرير ا فيرغول بي فيرغول سي. معقول مش معقول؟ أي مسيو. وي مسيو. ديما الاناليز تبدا عكس خدمتنا نحن نبداو كيما في اي ماتياش نبداو بالدوني من بعد نعملوا تريتمون ومن بعد نعملوا الريزولتا. الاناليز نتاع الانفورماتيك جايه معكوسه سكون ابيل لاناليز ديسوندونت. معناها ديسوندونت معناها باش يبدا بالريزولتا هو راجع للدوني. انا تو مطالب في الاناليز تاع اي بروبليم نشوف شكون الريزولتا اللي عندي وفي الريزولتا نقول له اكرير هكا الريزولتا اللي باش نخدم بهم. تو شنو مطالب معايا في النقطه هذه بالله؟ لازم تو كل واحد في البارونتيز نقول لك كيفاش نبداو. السي مثلا باش لقيناه السي هو او مود 10. باش نحكي لك على البي باش لقيناه البي هو او مود 100 ديف 10. طبعا شكون باش نحكي تو نورمالمون؟ برافو. معناها اي واحد ذكرته فك الكرير هذيك لازم نقول لك كيفاش عملنا له كيفاش لقيناه. الان نتاعي شوف باش ياخذ او ديف 100. ثم فاريابل دخل في الخدمه نتاعي وما حكيتش عليه قبل اللي هو شكونه؟
اللي بيان او الأ حكيت عليه البي حكيت عليه والسي حكيت عليه بس ما حكيتش عليه هاكا تو شكون مش هو دوني دوني مسيو شنو نقول دوني بالاناليز مالا صحيح دوني تريك على دوني الاناليز نقولوا راهو دوني سي بون بيان سور فان وي اكزرسيس هذا اكزرسيس تو اناليز نتاعو مفهوم الخدمه ولا وي مسيو أي مسيو اسكو في الأ والبي والسي لازم نحطو سي بي أ ولا نجمو احنا نبدلو؟ ما يقلقش كيما تحب انت عباره شكون نحن قبيله قلنا نحن 3 من الناس رانا باش نفطروا في الدار ما يقلقش شكون قبل شكون بعد ليسونسيال نفطروا الناس الكل داكوغ يعني كل واحد صحنه الاخر صحنه بي الاخر صحنه سي يا با بروبليم يا با سوسي دونك تحب انت اللهم لو كان ثم ربط بين لي فاريابل مثلا البي مربوط بالسي وقتها لا وقتها لازم كل واحد نعطيه الاولويه نتاعو داكوغ وي مسيو لان هنا الا والبي والسي انديبوندون الا ما عنده حتى علاقه بالبي البي ما عنده حتى علاقه بالسي بيان سور والسي ما عنده حتى علاقه بالا ما عنديش مشكله شكون الاول شكون الثاني شكون الاخر ما با بروبليم انت تصرف كيما تحب انت خدينا كابتور سي بون تعداو وي مسيو وي مسيو الوغ بعد الاناليز شو مطالبين تي ديو تو التي ديو شنو معناها تي ديو هو تابلو ديكلاراسيون دي زوبجي دي زوبجي فوالا شنو عندي هنا عندي 4 فاريابل اللي هو الاو والا والبي والسي ici. اوبجي مش الرول تنحى شكون قال لك بروفتنا مش قالت لنا تكتبوا لوبجي والناتور برك لا لا نو الرول باس صحنا في التابلت تيديو ما يتنحاش الرول مازال مسيو نعم والله حتى جينا ديفوار كومان مسيو البروفيتنا زوز معناها نتاع السيونس نتاعنا احنا المات الزوز قالوا لنا الرول تنحى معناها نكتبوا اوبجي والتيب هكا مش احنا زايدة فين اللي نسيت نو انا نقل عادي سامحني ما جاوبتنيش قلت انا اللي نسيت اقرا مش نقرا في مورنيك داكور دونك بورنيق قال لك ما فماش رول ما عادش موجود اي مسيو غالطين حتى احنا نقرا فوشينا اوصل لي الرول اللي تنحى مش كيف انتم تنحى التروازيام اني التروازيام اني سنه بروغرام جديد ما هي كما بروفيت ربي يهديهم عاملين كونفيزيون معناها تروازيام اني سنه صحيح الرول تنحى لكن تروازيام اني خاطر العام الجاي راه بروغرام جديد ما عادش بروغرام باسكال باش يولي بيتون كان سمعتوا به اي سمعت داكوغ هذوك تنحى لهم الرول معناها باك عام الجاي اي نقول لك كمان باك عام الجاي مازال مش وقتها في باك سناس انا باك سناس ما تنحى شيء مازال الرول موجود يخدموا كيما قبل يا با بروبليم سوف قلنا لي سو بروغرام تنحاو داكوغ هذاك تنحى سو بروغرام فوالا دونك ريشيرش ديكوتونيك تنحات سولون تنحات بوكل طونكو تنحات شكون خدم طونكو في الكلاس لا مسيو ما خدمناش ديجا قالنا تنحات مسيو ليه مسيو مثلا كان البوغ وريبيتي بور وريبيتي برافو سي والبور وريبيتي راه حكيتها فارغه انتم مفتوحين هكا لك حكيتها فارغه تشوفها الانفورماتيك راك تشيك عليها راك تقول لي ماذا بيك تخدم الانفورماتيك تشوف اذا كان تفهم حاجه انا دونك نتصور اللي تشيخ عليها اكثر خاطر الانسان ما يفهمش حاجه سي لوجيك واللي يجي يخدم يفهم شيء يسكر اي برا فك عليه يعمل حاجه فهمت تولي تخش عليها الحاجه تخوف معناها فهمت فوبي ولا باين نرجعوا لهنا مسيو هو الكور سامحني مسيو هو الكور نفهموا فيه في الكلاس لكن الإيديا تاع الإكزرسيس ما تجيناش طول معناها الفكرة نمشيو نفهموا اكيد نمشيو خطوه خطوه جوسكا بريزون فاهمين ولا صعب؟ اي
أي مسا فاهمين؟ اي وي مسيو مسيو فهمي سلام. امين مسيو. خلاص انت توكل عليك وقت تفهموا معناها مش المشكله مش فيكم انتم، المشكله في الكوميونيكاسيون، فهمت المانيير كيفاش نوصل لك المعلومه. دونك سا سي كيفي لا ديفيرونس معناها فهمت. دونك فوالا نكملوا. الوغ الاو قلنا اونتي رول نتاعو اونتي اسيزير، الا اونتي تيب نتاعو والناتور وشيفر دو سونتين، البي اونتي chiffre de dizaines, والسي entier chiffre d'unité، الأحاد والعشرات والمئات. فوالا خذوا نوت كان تحبوا فيت في يعمل كابتور ونتعداو علموني كان كملتوا نتعداو الباج دي بعد. سي بون. سي اي بون مسيو. تري بيان. الوغ نتعدى الالغوريثم تاعو. معناها الغوريثم سا سي امبورطون. الالغوريثم هو اللوجيك العاديه معناها. لو كان نحب نقول في كلمه نقول عكس الاناليز. داكور دونك عكس الاناليز. كيفاش لازم نعمل؟ انا الجوريثم مثلا قمت الصباح نعمل برنامج والله اليوم لازم نمشي مثلا نمشي الليسي، من بعد عندي تيود برشنيه، من بعد نرجع نفطر، من بعد العشيه عندي عشان سبور، بعديك عندي قهوه، بعديك نمشي عندي تيود اخر. هذاك تسمى الجوريثم. انت عملت حددت لي زيتاب اللي نتاع النهار نتاعك هذاك شنو. انا باش نروح مثلا جو سي با باش نروح بالنقل، باش نروح ياخذ شكون باش يجيني من الدار، باش نروح فوالا. انا وقتها نعمل ديزالغوريثم. معناه كي جاتني الدار روحت معاهم او باش نربح برشا وقت، فوالا جو في سا اي سا. لو كان الدار مش موجودين مش ديسپونيبل، لازم ناخذ نقل، والنقل على اعلم يوخر ما يوخرش، لازم نقل حسابي نروح قبل الوقت هذاك هكذا باش ما نوصلش مؤخر. هذه تسمى ديزالغوريثم. الالغوريثم راك تعيشوا فيه يوميا. راهو الالغوريثم مش حاجه جديده. الالغوريثم هي اللي انت البلانينغ نسميها باردون. البلانينغ اللي انت باش تعمله في اي حاجه في اي تاش تحب تقوم بها. ديجا انت اورالمون تعملها، مش تقعد تكتب هكا اسمك والله واقع وتصير واي ديبي جو في سا. ديجا ستا ريزونمون مونتال يصير. فهمت كيفاش انتم تعملوه في مره. لكن راه في الالغوريثم عنده النورم نتاعو. شنو النورم نتاعو؟ اللي هي شنو؟ ديبي زيرو ديبي. اول ايتاب هي زيرو، بس ما بديتش انا الديبي باش نبدا نبرمج. نعطي اسم اكزرسيس. برومييرمون شنو نعمل؟ لازم نعبي الاو. الاو اللي هو شكون؟ اللي هو كان دوني في الاناليز. نذكروا قبيله قلنا الدوني في الاناليز يولي ليغ في الالغوريثم. انا توا قاعد نترجم. لكن الالغوريثم دونك سي كون ابل لاناليز انفيرسي. الالغوريثم هي اللوجيك نتاعنا اللي نعيشوا بها يوميا. ليغ او. بعد الليغ او شنو باش يصير؟ باش نلوج الأ. A reçoit E 10%. ما تبدلش. شوي يا اخي نكتب ليغ من غير اكلير. صحيت فوالا هذاك اللي حبيت نوصله لك. ليكريغ سي اون اوبسيون زيدوها مانيش هذيك البرانسيبال. يعني انا في الباك ليش اوبليغاتوار معناها نجم نكتبها كيما نجم لا. صحيت ليكرير برافو. هذاك اللي حبيت نوصل لك اذا فهمتها هذيك ما عادش توريك المشكله. خاطر انا لاحظت برشا تلامذه يجي يكتب لك اكريغ. اسمع بعضنا. سي بون. دونك سوا شكون يعمل اكريغ وليغ، لكن ساعات يعمل اكريغ ما يحطش ليغ يولي غلط. فوالا تحط مسيو احنا نكتب اكرير سيلفو بلي لأن بعد يعمل لي. الصوت مش واضح راه. وي مسيو وي نسمع فيك. مش اوبليجي نكتبوها اكرير في الالغوريثم، خاطر لازم تكون احنا بعد باش نعملوها تراديكسيون باسكال، يعني لازم تكون كوبي كونفورم نو. بيان سور مش لازمه معناها مش معناها ضروريه. اوبسيون. انا في باسكال كما فرق بيني وبين غيره. يخرج لي اكران فارغ لكن نعرفوا يستنى في او نعطيه او يتعدى. مش يقول لي لا ما تعداش ما تكتب لي ميساج نو. ما نخرجوا بحاجه توا بالله. عندنا دو مانيير، سواء نعمل اكريغ حكايه فيرجول ليغ او، والا ما نحطش اكريغ نعمل ليغ طول. الزوز صحاح والزوز في الباك نفس النوت. فهمناش؟
مش واضح. سينو مسيو بالحق اسكو الاناليز هي الجوريثم مقلوب؟ تري بيان، إيه. لكن في عوض كلمه دوني يولي ليق. مفهوم؟ مسيو بالله كاستيون. وي الو. وي مرحبا. وي مسيو يا اخي تو كي ما تكتبش اكرير، كيفاش باش تعرفها انت معناتها اليوتيليزاتور كي باش يدخل على البيسي كيفاش باش يعرف اللي هو لازم يكتب او؟ باهي، كلامك معقول، لكن مش معناها مفروضه راهي ليك خير، فهمت؟ معناها انت إيه. قاعد تعطي في معلومه زايده، معناها فهمت؟ معناها بريفيرابل اللي تحكي فيه دخل في معناها في البريفيرونس، معناها فهمت؟ بريفيرونس نحطوا اكرير، لكن مش اوبليغاسيون. معناها انا تعمدت ما حطيتهاش باش انتم تسهلوني. كان ثم تبارك الله عليكم فقتوا بها الحكايه وسهلتوني. اسكو الاكرير لازمه؟ لا ماهوش لازمه. كي نحطوها نجم تكون خير. خير فاش؟ في النوت؟ لا، النوت كيف كيف. انا في الباك كي نعملوا بريميرمون ليغ او ناخذ نفس النوت مع السيد نعمل اكريغ وبعدها ليغ. ما فيها ولا؟ مسيو معناه هو يقصد معناها مسيو كي انا باش كي حطيت له ليغ او طول، هو كيفاش باش يعرف لي انا باش نكتب له او طول؟ هو انا ديجا كي باش نقول له ليغ او هو باش يطلع لي كاز باش نكتب فيها الاو. كايني عملت افيشاج فرد المره، معناها كايني قلتها الاكرير ديجا. وانا نخاف مش غادي، انا نخاف بالكلام ده خاطر حسب الاكسبيريونس المتواضعه اللي عندي. كان الرات الكلام ده شو يعمل؟ افورس دو يعمل اكريغ وليغ، يجيك في الباك يهردها. شو يعمل؟ يعمل اكرير وينسى الليغ ولي كلها صفر. فهمتي مش نخاف؟ ايه بيان سور مسيو. واضح ولا مش واضح؟ فوالا. لكن انا كي نحط لير، اسكو دقيقه ساعه، اسكو لير في الباك يقبلها لي؟ وي بيان سور. هي الباز نتاعك اللير. نحاول نوصلك معلومه باش تفهم الستركتور نتاعك على قاعده، خاطر احنا كي نحطوا اكريغ ولير انت ماكش فاهم الاكريغ اش يعمل واللير اش يعمل، تعمل كونفوزيون وتفيق بروحك ماكش فاهم وقتاش تشد بعضها من بعد في الخدمه. وانا نلاحظ برشا الكلام ده يجيك في الاخر يقول لك لير مثلا في الريزلتا غلط. اللير كان في الدوني. بلا اقمرها معايا بالله. اللير نحط قبلها اكرير لازم؟ لا مش لازم. معناها اوبسيون. اي اوبسيون. معناها اوبسيون كيما قال قبيله فوتر كوليك، قال نحب انا نعطيه فكره، نقول له راك باش تصب لي عدد في ثلاثه ارقام، نقول لك هذيك الصحه سي بيان به، لكن ما تنساش اللير هذيك بها الفائده. فهمنا فهمناش؟ بلا توا ناخذوها توا اليوم مثلا الجوريثم، لكن لو مينيموم بوسيبل باش نفهم كل واحد شنو الخدمه نتاعو. ومن بعد كي نبداو ندخلوا في لي زوبسيون نحبوا نزيدوا وقت نقولوها. نحن نقولوا اسمع هاكا اليوم باش نعملوا بروجرام محلاه، معناها فيه دي زوبسيون، معناها ياخذ بالخاطر ويعلمني يقول لي بالله يعطيك الصحه وما يعطيكش الصحه، واكتب لي اونتيي وتكتب لي شونتيي اونتي 3 ارقام ولا 5 ارقام. هذيك الكل دخلنا في الاوبسيون. فهمتوني ايش قاعد نحكي ولا؟ اي وي مسيو. وي مسيو. اي مسيو. افهمني. أيوة نحب مسيو. نخرج اليوم وي تبدا مقنع حتى كي تتكلم تبدا فهمتي على قناعه، انت مقتنع وتقنع غيرك زاد اون بلوس. بلا انا نخرج بحاجه اليوم حاجتين باش نعمل السيزي. ايش معناها السيزي؟ نعبي دوني نستعمل فيرب لير، ما تكثرش على روحك. ايزي فيرب لير نعي من عند ربي. باش نعمل كالكول يلزمني نخبي. ايش نستعمل لي فلاش اكو بالازرق عملتهم. اي معلومه نحب نخبيها نعمل لها فلاش، وقد ما عندي ريزولتا قد ما عندي فاريابلوات، وكل فاريابل نخبي فيه بالفلاش. كي نحب نافيشي نستعمل اكرير. مالا اليوم ديك الحصه الاولى اللي معايا تحبك تخرج تعرف تعمل السيزي بالليل، تعرف تخبي بالفلاش، وتعرف تافيشي بالاكرير. يس نعيم من عند ربي. فهمنا هذايا؟ سي بيان الباز عندك تو، وبعد نبدا من بعد نجنقلوا عاد شويه. يعطينا شويه تو اوبسيونات داكور. اما ما نخدموش بالاوبسيون احنا ماناش فاهمين ديجا من الاول شنو نعمل. خاطر البروف الكلاس يجي يصب الكور تاعو، يصب لك الابليكاسيون داكور على حسب معناها. ثم ساعات التلميذ يا خويا فاهمها بالغلط، يقول لك هذيك اللي كري هي سيزي. لا غلط.
انا خلينا بالله ركز معايا مليح. السيزي معناها فارب لير يوفى، الخبي بالفلاش، ما فيش باكري. هذه كبتيت لي هذوما اليوم راهو اعز حصه تعدي. من بعد باش نكب قوي عاد شد الضرب عاد من بعد ما تخافش. اليوم حصه سهله، حصه كيف نحبك تبدا على بورتي ليك انت. ثم خاطر هذه تمكنني انا من بعد باش نفهم بها برشا حاجات. الالغوريثم كما نفهموش وهو سامبل، راك ما تفهموش لو كان راش يصير. باش يجي نهار يولي معقد على الاخر الالغوريثم. ما خلينا نبداو خطوه خطوه نحن ونسمبليفيو الماكسيموم. فهمنا المينيموم اخويا، المينيموم ناخذ به نوتي كيف غيري، ما عنديش معناها حتى مشكل. واضحه الامور؟ الوغ لوجنا الأ توا نلوجوا البي بيان سور نخبي فيها الاو مود 100 ديف 10 وتعلمنا حاجه امبورطونت اليوم اي نعرف نستعمل الديفول مود. جو بو ديكومبوزي ان انتيي بيان سور بالديفول مود كيما نحب انا، وناخذ بيان سور لي فالور نتاعي ونخبيهم في الفاريابل. سي ريسوا او مود 10 كملت عطيته عبيت او اللي هو الدوني. نسيت نحى البارتاج. مازال توا très bien on va afficher écrire شيء ما نحيت بارتاج، راك نحيت بارتاج مسيو. شيماء لا موجودة. سي سمير عاود اعمل بارتاج سيل بلاي. شكون لي بس بنيتي كان ضيع وقت. فما شكون ننزل بالغلط. سي بون توا رجع البارتاج سي سمير. مازال هاي سي بون. سي بون سي بون توا. وي مسيو. الالغوريثم ناخذوه فيت في يعملوا كابتور كنحبوا فوالا. وي مسيو. قولي كان كمل. مسيو مازال ما طلعليش لونغوجيسترو البارتاج راهو مازال ثابت مازال لا سي بون مازال. اما بنتي تنجم تخرج وتعاود تدخل تو يرجع لك. لا سي بون سي بون. ولا استنى شويه تو يرجع لك. سي بون سي بون سي بون الكل. عملوا اي مسيو سافا. وي عملوا كابتور سي بون عملنا كابتور. تعداو. وي داكور باسكال تو هاي خدمنا تو نحن عملنا اناليز. كنذكر اناليز قلنا نبدا بالريزولتا ماشي للدوني. لالجو نبدا بالدوني ماشي للريزولتا العكس نتاع الاناليز. باسكال عباره الجوريثم مترجم. لكن اعطيني لي موكلي نتاع باسكال. لي موكلي بروغرام ام وحده بيجين بالاحمر. عفوا بالاحمر بيان سور باش نجم تعرفها. راهو ديما يتعاودوا. اكزرسيس 1 بوان فيرغول. من بعد عندنا يوزز وين سي ار تي فار بعد. سي بون. بعد عندنا الفار تري بيان. هكا تيديو هذاك الفار نتاعك ا بي سي او دو بوان انتيغر. من بعد عندنا البيجن هكا ليخ او شتولي ريدالين او بوان فيرغول. تري بيان. بعد عندي ا ريسوا ا دو بوان ايغال او ديف 100 بوان فيرغول لازم ضروري. B reçoit E mod 100 div 10, point virgule. C reçoit E mod 10, point virgule. On va afficher right A, B, C, point virgule. Virgule بيناتهم bien sûr A virgule B virgule C, parenthèse, point virgule في الآخر. ومن بعد نعملوا end point final. هذا يتسمى باسكال لو لازم نقولوا لو بلو ريدوي معناها. لكن صحيح ناخذ عليه نوتي كامله في الباك تفهموها. طبعا يقول لك نعمل ميساج قبل الريد. هي هذاك تحسن فيه انت، لكن نفس النوت فنتعلموا نخدموا ساعه بالكوتي ريدويت. معناها نحن نقولوا كوتي ريدوي سي لو مينيموم دو باسكال. هذا ما غير لي زوبسيون. من بعد نخدموا لي زوبسيون ضد انت فاهم. او ديما نبدا بالريد
ونوفى بالرايت وà l'intérieur نعمل لي كالكول نتاعي نخبيهم في الفاريابل bien sûr adéquate. Prenons notre visite si vous plaît vite fait. Oui. Obligatoirement espace entre le mode et les entiers et les divs, mode div. سامحني. Entre le mode et les divs et l'entier. Obligatoire comme espace. بين المود والصون مثلا. par exemple ما بين ال E et mode و mode et son. ممكن تجيب E لصقة مود تولي E مود تولي كلمة نقول لك شو مش معناها ما يفهمهاش هو. monsieur مع avec entier. مثلا تقول E div تولي E div تولي كلمة تولي ماهيش div ما يفهمهاش. هو يشد غادي يقول لك ما فهمتش تقصد يقول لك. Non monsieur في الكا جينيرال. سامحني. كا جينيرال. هاي لازم espace. Ok. Sinon, moi, je dois les fonctions. C'est bon, Tadeu? Oui. Oui. Oui, monsieur. Très bien. Tadeu? Oui, monsieur. Bien sûr, l'exercice numéro 2. Exercice numéro 2. Je fais un petit commanding, bien sûr. 2 minutes de travail. نبداو بعضنا ونشوفوا شنو باش نعمل بالضبط. شو يقول l'exercice هذا يا سيدي؟ Saisir une durée en secondes, puis chercher et afficher son équivalent en heures, minutes et secondes. Capte l'exercice. C'est bon? بربي مش نعملوا له اناليز ومن بعد نعملوا الجو تيست. اي باش نعملوا كل شيء ما تخافش. ايش تقول لي بربي باش نخدموها الكل. تفصيل اناليز خاطر نشوف الحق في الكلاس غار وين نعملوها ومانيش عارفه بالضبط اذا باش صوتك بعيد راه مانيش نسمعوا فيك. قالت لك مسيو سورتو الاناليز باللي نحب نركز معاه خاطر في الكلاس غار وين نخدموها وانا مانيش فهمت بالكدا. تنكيت حاول اليوم تخرج فاهمه تعاود تخدم الخدمات تلقى روحك على الاقل فهمت على الاقل اليوم نخرجوا فاهمين اناليز الجوريثم باسكال بيان سور النيفو هذا داكور شو يقعدوا نفسه في النيفوات الاخرين اشاك فوا نفهموا حاجه نطبقوها واش نعطيو اكزيس مع بعضنا نحن نبداو من الاول للاخر ما تخافش. سي بون تعداو؟ وي مسيو. Oui, monsieur. وي الوغ هذا ليكزارسيس باش نعطيك اكزومبل بيان سور. في الاكزومبل شو يقول لي معايا يا سيدي ناخذ ديوغي 8592 سكوند. قداش فيها من ساعه هذه شكون نجم يعاونني؟ دو مسيو خاطر الساعة فيها 3600 سكوند. وكلا عليك. وي مسيو. دونك شو يقول لي هنا؟ يقول لي لو بروغرام افيشera 2 heures هكا ولا 23 minutes et 2 secondes. خذوا كابتور قبل ما نتعداو. باش نقويو شويه في الريتم بيان سور تولي عنا بيان اتوندو. شكون هنا ينجم يعاونني يقول لي قداش عندي من دوني وقداش عندي من ريزولتا؟ عندي مسيو دي عنا دوني دوني واحدة و 3 ريزولتا. دي دوني اون دوني دوني واحدة و 3 ريزولتا. Une journée. تري بيان صحيح تبارك الله عليك ما شاء الله. دونك عندنا اون دوني اللي هي الديوري وعندنا 3 ريزولتا بيان سور في الكالكول. Heure, minute, seconde. En durée, le principe de tout à l'heure, bien sûr. Mais c'est le calcul. C'est vrai. تعداو c'est bon ولا مازال؟ أي نتعداو monsieur. وي وي. تعداو. Alors. Exercice 2.
Ce sont les questions qu'on va poser. Kif, نفس les questions. Analyser ce problème. TDO, algorithme, puis Pascal. عملوا capture وعلموني كان كملتوا. C'est bon. C'est bon, monsieur. Très bien. Voilà, on passe. Alors, يلزمني bien sûr ورقة بريون بحذايا ونفهم l'exercice ونعمل رابيل اكسيتيرا نفهم روحي شنو باش نعمل exercice 2. Alors شو عندي؟ رابيل رقم 1 في l'exercice 2. شو يقول رابيل رقم 1؟ Alors, باش نمشي من المينوت للسكوند بالعكس نعمل كالكول نشوفوا مع بعضنا. دونك اكزرسيس نيميرو 2 مازلنا رابيل رقم 2 الديغي نتاعي عندي 8592 كيفاش نعملوا؟ ناخذ 8592 نقسم على قداش باش نلقى لوغ 3600 3600 برافو نقسم على 3600 بيان سور نلقى 2 heures وبعد ناخذ الريست اللي هو 1392 نقسم على قداش 60 على 60 هكا ولا بيان سور نلقى 23 minutes et 2 secondes في الاخر. بالاخر اش عندي ديغي نتاعي 8592 secondes. l'heure اش عملنا 8592 div 3600. المينوت خدينا 8592 مود الريست نتاعها ديف 60 والسكوند اللي هي ديما المود الاخراني 8592 مود 60. عملوا كابتور تحبوا فيت في. C'est bon? C'est bon, monsieur. C'est-à-dire, شوف نعمل هنا les formules rappel 3 durée d خاطر نخدموا ديما احنا فاريابل. l'heure هي d div 3600. المينوت هو d مود 3600 div 60 والسكوند هو d مود 60. هذا من بيان سور لي فورمول نتاعنا اللي باش نخدموا بهم فيهم الديف والمود بيان انتوندو بلاش فاصل. خذوا نوت فيت في. C'est bon. C'est bon? Voilà. البان تاع لابليكاسيون تاعنا هذه باش نخلوا دونك بيان سور هوني حاجه اخرى. الوغ الناس الكل دونك ديروا ورقه بريون سي فو بلي اون باراليل وحاولوا بالله دونك حاولوا. فوالا دونك لو طون اللي نخدموا مع بعض ورقه بريون وعمل الاناليز نتاعو فيت في. Monsieur, est-ce que في l'analyse كيما في l'algorithme كي يبدا ميساج نحطه entre guillemets؟ Bien sûr.
نشوفوها اليوم تو بالاوبسيون مثلا نحطوها بالاوبسيون ما كان ولا اسمها عاديه المره الجايه كي نحبوا خاطر ما نكثرش عليك. مسيو كيستيون وي علاش ما نجموش اول مره نستعملوهاش نحسبوها من بعد في الكالكول تاع ام نستعملوهاش باش ما نبقوش نعاودوا نفس الهاش 2 شوف الهاش هي 2 زور هكا 2 هذيك شنو باش تفيدني في المينوت؟ ما تفيدني بشيء. نقصد كي نعمل بروجرام نعطوه اي دوري. لا يعطينا ساعه ليكزومبل شنو هو بيه ليكزومبل احنا نحددوا باسكو البارتاج واصل البارتاج سي بون. وي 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 مسيو. البارتاج نتاعنا هنا مسيو وي راه ما فماش معناها اكزرسيس ولا حاجه. نحكي على البارتاج نتاع اللوغ هذيك قدامنا ويني 592. لا لا مش هذيك. لا مسيو. ما فماش. لا شو موجود قدامكم كان؟ نشوف الابليكاسيون موجودة. الابليكاسيون ديالكم؟ اي لا وتو مازالت الابليكاسيون. تو سافا سي بون. وين توا لا نورمالمون خرجت باج مكتوب عليها ثابت اكاديمي. موجودة؟ لا شو قدامكم توا موجود؟ مسيو ثابت اكاديمي. اي موجودة. مسيو قدامنا تاع مايكروسوفت تاع مايكروسوفت هي باوربوينت. هاي قلنا توا كي انفورماتيك 2021. وي موجودة. برافو. الوغ لو كان ناخذوا دونك مثلا ناخذ اكزومبل ناخذ مثلا نقولوا ديوغي الانسان يقبل سؤال علاش ما نحطش الهاش ديريكتومون. تبعني مليح. ناخذ ديوغي نتاعي مثلا فيه 7000 مثلا نقولوا 280 سكوند. قداش فيها من اور هذه؟ دو مسيو. دو سور مسيو. وي 2 heures عملنا 7286 80 plutôt. Donc on a divisé par 3600. D'accord, divisé par 3600. Donc sur qui on est notre égal à 2. Bien sûr, égal à 2. Alors هذا اللغه نتاعي معناها خذينا نحن 2 heures من غادي معناها عباره خذينا قداش؟ عباره خذينا من الاخر خذينا ما قيمته 3600 فوا 2 اللي هي خاصها تطلع 7200. هي 7200 ما كدوغي هذيك صحيح ولا غلط؟ هذيك الكل صبيناها في اللور عندنا 2 heures تو اش قعد لي في المينوت نورمالمون 80 une minute. Voilà, donc je crois dire bien sûr 80 secondes. Il reste
80 سكوند 80 ولا نحب ال 80 سكوند تخرج منها مينوت. انا اش عندي من مينوت ال 80 سكوند؟ واحدة مسيو. واحدة معناها واحدة بارونتيز نعمل 80 ونقسم على 60 تقول لي راهو عندك كعبة واحدة. فوالا معناها خذينا توا نحن بغاديك زيد خذينا 60 سكوند. خذيناه قداش قعد لي كل في الكل توا الغاز قداش؟ 20 سكوند. معقولش معقول اللي سالني قبيله سؤال قال لي كيفاش نجموش نعملوا الهاش على بلاس نتاعها. داكور جاوبتك صافا مفهومه ولا مش مفهوم؟ داكور دونك الهاش ما عنده حتى دخل لكن الدو هذيك ما عندها حتى دخل. باش ندخلها هي الدو مشيت في الهاش. اما الباقي حاجتي من الباقي يعني اللي هو 7000 بيان سور هذا 3280 الا 7200 اللي صابيناها في اللور. مسيو وي بربي عندي كيستيون. كان دو ديك فاكتور 7280 هذيك علاش حطيناها من قدام معناتها؟ هذا في الهاش نتاع الهاش نتاع اللور كان تيقال دو فوا 7000. علاش دو ديك؟ لا انا حبيت نفسر لها معناها قاش خذينا من الديوري هذه خاطر ممكن 2 زور نحن ما قيمته قداش 2 زور؟ ما قيمته 7200 سكوند ولا؟ او 2 زور قداش 2 زور هي؟ 2 اور يساوي قداش؟ يساوي 3600 فوا 2 7200 سكوند. معقول؟ خديناهم ب 7280 اش قعد لي؟ قعد لي 80 سكوند الكل واش قعد؟ فهمنا 80 سكوند تحب نخرج بها مينوت شنو نعمل؟ نقسم على 60 كعبه معناها كعبه مينوت معناها خدينا 60 سكوند من 80 اش قعد لي من الكل توا في السكوند في الاخر قعد لي كان 20. معقول مش معقول؟ بلا شنو نجاوب شنو نقولوا 7200 هذيك 7280 سكوند يساوي قداش؟ يساوي 2 زور 2 بوان واخر عندي 1 مينوت 2 بوان و 20 سكوند. لوجيك مش لوجيك؟ اي مسيو لوجيك. مسيو بالله احنا تو قاعدين نفهموا في الاكزرسيس معناتها هذا كل في البغيان عملوها. لا انا خاطر دي فورمول حمل انا ثم شكون اللي جاوبني عطاني فورمول يعني بلا ربح ثم شكون اللي يعرف لي فورمول داكور تقول لي انا من السكوند للور ما نعرفش على قداش نقسم. اي مسيو واضح؟ انا نذكر لي فورمول وبرا كيف الفورمول عندي سي بون. نبداو بعضنا نبداو الاناليز ساعه نبداو الاناليز. Alors l'analyse, bien sûr, on est قبل ما نعمل الاناليز نقول قداش عندي من دوني قداش عندي من ريزولتا. شكون يعاوني هنا؟ قداش من دوني عندنا في البروبليم؟ واحدة بس. فوالا اون دوني برافو اون دوني و 3 ريزولتا. اللي هي بيان سور الديوري. الديوري هذه نحب نتربش بها شنو نسميها مثلا نعطيها اسم سامبل؟ دي برافو هذيك تسمى التربيجه كيفاش تربش بها معناها. فوالا دونك عندنا اون دوني كومبيان دو ريزولتا عندي؟ 3 ريزولتا. ريزولتا ركز معايا مليح بالله راهي سهله على الاخر. يمكن تعرف تخرج الدوني والريزولتا راك بديت تفهم الانفورماتيك. انا من الاخر انا تو مشكلتي الدوني والريزولتا نتصور مش صعيب عليكم تبارك الله تجاوبوا فيا معناها. شنو التخوا ريزولتا اللي عندي؟ الريزولتا الاولاني اللي هو شكون؟ اللي هو لور طبش بيش نسميه سكوند. لور صح شنو نسميه؟ امس هاش مثلا بعدو المينوت فوالا مينوت ثم غادي تسمي سيجنيفيكاتيف ندخل تبارك
اللي قال لك هذا الان بلي عنده ميكرو محلول يسكر سي بلي. والاخراني اللي هو السكوند ما تربش بيش نسميه اس. برافو. هو مش صعيب على الحكايه هذه، نجموا ندخل نرجعوا الدوني والريزولتا نتاعنا تاع البروبليم ريت كيفاش تحطهم في الانفورماتيك. هذه اللي تاع الاولى، هذه دونك الاشكال كل هنا كاين صاي تمكنت من الدوني والريزولتا راك عباره السولوسيون عندك، حاول حطها في فورماليزم معين باش تنجم تستغلها كوم يفو. الاناليز شوف الاناليز شويه سهله على الاخر، اسهل منها ما فماش. هذا بريميرمون تاعي هو الاناليز. فوالا دونك الاناليز فوالا دونك سي بون. الاناليز تاعي شنو فيها؟ فيها نون دو بوان في العاده. c'est l'exercice 2. Non, exercice. Résultat. Résultat. Très bien. هذا دونك بالنسبه للاناليز تاعي الريغلا. النون قلنا الريزولتا نون دو بوان ديما يتعاودوا نحطهم بلون اخر، بلون اكزومبل احمر. فوالا كيف السيد هذا الريزولتا تاعي باللون الاحمر. هاي شكون يعاوني توا هنا كيفاش نخدم الريزولتا تاع الاناليز؟ شنو نقول؟ Monsieur. وي Monsieur, parenthèse. لا غير الساعة. Écrire. écrire برافو. écrire بدل اللون هذايا. écrire HMS entre parenthèses H virgule 2 points entre guillemets virgule M 2 points entre guillemets petit s بعديك نسكروا الجيومي. très bien يعطيك الصحة. الفكرة نتاعك هذه سهلة. أنا كي نعمل هكا مانيش غلط توصل هاش فيرجول ال فيرجول اس ميسي هاكم يسموه كوت ولا مش جيمي؟ دي كوت. وي في الكرير نحلو ما هو باش نكتبوا ميساج ولا؟ صحيح هيك يولي بالاوبسيون. برافو بالاوبسيون تولي ونخدموها ساعة سامبل خير مسيو. نخدموها بالميساجات كذا. أنا شو نقول لك توا هنا؟ مسيو هو يحكي على لي زابوستروف، هذوكم لي زابوستروف اللي نحطوا بيناتهم الميساج يسموا دو كود. هاي ما أنا عنديش نحط أنا دي مثال. كود جيومي. لا مش في بالي زوز أقواس ومن بعد دو كود زوز أقواس ومن بعد دو كود وتحط الميساج في الوسط. هي انت قاعد تخدم بالاوبسيونات، نخدم لاش اوبسيونات من بعد نعملوا الدوك. واضح فهمتك. فهمنا. هو قلنا عندنا دو بوسيبيليتي. فهمنا كي احنا شو قلقنا لي زوبسيون فتعرفوا صار يخدموا ساعه سامبل لكن اللي ريدوي على الاخر وناخذ فيه نوتي. فهمت؟ بعدين ساعات نلقى الديتاي اللي هي ماهيش امبورطونت قلقتني اكثر من الامبورطون معناها. واضح. عاوني تو شوف باش نعمل. ايوه هاش إيجالا نحطو العدد دي شكون؟ دي ديف 3600. برافو امبيكابل صح برافو 3600. M reçoit des modes 3600. M reçoit des فيها قد 3600. هاي كلها ديف 60. ديف 60 برافو. المنيو قاعد يطاف S reçoit برافو des modes 60. مود 60 امبيكابل برافو. اي كالكول توا عندي لو واش تعال الريزولتا واش نعمل في الاناليز اخر حاجه؟ دوني. تري بيان دي ايكال دوني. فهمتي توا هذه تسمى خدمتي ريدويت على الاخر.
ما عملت حتى اوبشن صحيحه وما عندي حتى مشكله ولا مش مفهوم. معناها انت اخترت بالاوبشن اخترت بلاش، الزوز في الباك ياخذوا نفس النوت. سي كلير؟ واضحه الامور؟ واضح مسيو. طيب طب شو نعمل تي دي او؟ تو تي دي او تاعي بيان سور باش نحط له لي فاريابل اللي استعملتهم الكل ونقول له شنو النوع نتاعهم. تي دي او تابلو ديكلاراسيون دي زوبجي. تي دي او هذا شنو فيه؟ في 3 كولون بيان سور، 3 كولون وفي قاش من الفاريابل فيه 4. فوالا دونك نجي نقول له هنا لوبجي objet, donc type nature, pour les اللي يسكروا الميكرو اللي عنده ميكرو يلاقي دونك الوغ لي زوبجي اش عندنا اوبجيات نحطهم الكل، واش عندنا تيب ناتير نحطهم الكل، والرول بيان سور نحط الكل. فوالا الوغ لي زوبجي اش عندي الهاش والام والاس عندي الام والدي وعندي الاس وعندي كذا الدي الكل هوني اونتي. وي نوم دي اونتي اللي عنده ميكرو محلول يسكروا يهديكم. فوالا دونك هذوما لي فاريابل نتاعي بيان سور لي زونتي نتاعهم انسي دو سويت. سي بون فوالا الهاش هي شنو هي دونك بيان سور donc si on veut ranger l'heure, allez, stocker, ranger, sauvegarder, ranger, minutes, on va ranger secondes. Ranger les secondes, secondes. والدي شكون الدي؟ هو durée à 6 heures. D'accord, voilà, هذا هو l'option de TDO تاعنا كملناه. analyse TDO امورنا فوالا. حاب نطلع شويه تعملوا كابتور من الفوق احنا هابطين. اي مسيو تعمل زي اعملوا كابتور على هذه. C'est bon, Ada? Oui, oui, monsieur. Très bien. Analyse. Côté du opéra. Monsieur, question بالله. إذا أعطانا مثلا في exercice Oui, نسمع فيك. الو صوت يوصل ولا؟ قلنا في الإكزرسيس يحب الألغوريتم و أناليز. نعملوا مع الأناليز مع الألغوريتم ولا مع الصوت مش واضح. صوتك مش واضح بنتي. مسيو فهمتها ولا نفسر لك؟ لا صوتها مش واضح جملة. سي بون فهمتها أنا. مسيو قالت لك يطلب مني
قالت لك يطلب مني اناليز والجوريثم وباسكال وتي دي يو. يا اخي تي دي يو نعمله مع الاناليز ولا مع الالجوريثم ولا مع الباسكال؟ ايه باسكال عنده بتاعه، باسكال ما عنده الفار. اي عنده اي ديو في الباسكال يولي فار. اما قالت لك معناها مع الاناليز ولا مع الالجو؟ يجي يكون موجود ان توكا، فهمت؟ مع هذا ولا مع هذا، يجي يكون موجود. واضح؟ ديو لازم يكون موجود. هو بالاساس يظهر مع الالجوريثم اكثر من مع الاناليزا. مثلا يقول يعمل الجوريثم وكهو ونعمل تيديو، قال يعمل اناليزا كهو نزيدو تيديو، معناها تيديو لازم يكون موجود. بونس مش حتى لو كان يقول لي اعمل اناليز والجوريثم نعمله مع الاناليز ونعمله مع الالجو زاد، على خاطر كاينو ديكلاراسيون شاك معناها. علاش مرتين؟ مره بركه نعملوا هما لو ميم فاريابل، يعني مش لازم نعاودو مرتين. تاع هذا وبيدهم لي فاريابل نفسهم. هي انا بوغ ايفيتي لو ريسك مش عارف ايه. علاش مرتين؟ فهمتكش ريسك تاع شنو؟ نفس الحكايه في الطابلو الاول باش تتحط في الطابلو الثاني، يعني مش مهم. معناها مش بروف ما يقولكش مثلا ما عملتش ديكلاراسيون، مثلا نقول انا في الاناليز عملت هاش ام اس وعملت اش غوسوا وندري شنو وكملت ما خدمتش، تظهر لي باش نحط تي دي يو مع الجو كي بروف يبدا معناها يصلح في الاناليز وحده، مثلا نقولوا هيك عليه 2 بوين ولا 3 يقول لك ناقص لي تي دي يو خاطر ما فماش ديكلاراسيون لي فاريابل هيكم. ليه ما يشوف الدبل في يلقاها موجوده كيلكو بار، ياخذ عليها نوت. تي دي يو في نوت يتحط في الدبل في الاول الثاني الثالث الرابع، ما يقلقش من يتحط. مفيد مره بركه مش مرتين. اي ميرسي مسيو. فهمنا؟ انت باش ديكلاري، فهمت؟ انا مثلا كي نجي نصلح نشوف هاي يقولوا لي الفيديو نتاعها مثلا ندور ما فهمناش ها في الدور في الرابعه ايش فيها حطوا غاديك مش مشكل، مفيد موجود على 2 بوين ياخذ 2 بوين نتاعك، معناها ما حتى مشكل. ميرسي مسيو. واضح معناها مربوط بحاجه معينه. مرحبا. سي بون تعدى ولا مسلو في الكابتور؟ وي مسيو اون باس. تعدى؟ طيب اي مسيو سعيد. الجو كان سؤال للصباح نتعداو. يلا اي مسيو. سي بيان. الالغوريثم تو اش معناها الالغوريثم بالله؟ تو باش ناخذ فكره ونقول لك اش معناها الالغوريثم. ركز معايا تو الماكسيموم. شوف كيفاش نعمل باش تفهمني الالغوريثم على قاعده. troisièmement خاطر الخدمه كلها خدمناها في الاناليز، دونك واحد منهم يكتب الخدمه نتاعو والاخر بيان سور باش يستغلها وباش يبرمج بها بيان انتوندو. فوالا دونك الالغوريثم اموري واضحه. باش نجيب اون باراليل نحط بيان سور الاناليز اللي خدمناها، دونك دو فوالا دو كولون. دونك هذا سي بون نكتب هوني اناليز. داكوغ تقول لي علاش؟ نقول لك نشوف شنو قاعد نعمل بالضبط، اش معناها الجوريثم. طب باش نفهموه على قاعده الجوريثم ايش يقصد؟ اسكو باش نعاود نخمم مره اخرى؟ ليه خممنا نحن ديجا نخمموا مره بركه، لكن اون فا بروفيتي دو ميم ريزونمون بور معناها ماشي باش تعمل ديفيرونس ما بينات الاناليز والالجو. برافو. دونك هنا باش نعمل رابروش بيناتهم باش تفهمني انت كيفاش. مسيو اسكو صحيحه اللي الاناليز هي الجوريثم مقلوب؟ صحيح برافو. اي صح ماشي داكور قدامي شوف ماما صاي. لكن الالغوريثم عنده حكايته شنو؟ عنده نوامر. عنده نوامر كو جو دوا ريسبكتي. النمرو الاول هو الصفر، صفر ديبي. فوالا هذايا بالنسبه للسي الجوريثم. سي الجوريثم مسيو الله ذكر النوامر بالله. مسيو عندي حكايه بروبليم برك في الالجوريثم وديما ديجا معناها ينقصوا عليها بوان، ما نعرفش وقتاش نتعدى من ايتاب ليتاب، معناها نبدا نخدم ما نعرفش وقتاش جو نيميروتي، معناها نحط وقتاش الزيرو وقتاش الان وقتاش، فهمت؟ شوف داكور فهمت. شوف وعندي 2 عندي 3 نحط النيميرو ونشوفوا بعضنا هنا اسكو يمشي ما يمشيش، ناقص زايد نبصح كان زايد ونزيد كان ناقص. Alors début pour commencer le début تاعي باش نحط له اسم الاكزرسيس اللي هو اكزرسيس 2 اكس 2. فوالا هذا دونك الاكزرسيس تاعي. lire D. Alors très bien. شوش نعمل توا؟ ريت هذيا دي ايكال دوني
بي قال دوني هذيك باش نترجمها هنا باش تولي في الالجو تولي ليغ دي امبيكابل باش نعملها بالاصفر هذيك ديجا ونجي لهنا نقول على هذيك اللي هي راه نكتب بها ليغ دي فوالا هذيك النقطة فيها هنا توا نعملها بالاصفر راني خدمت هذيك très bien مفهوم التركيزون صباح واضح أي مسيو واضح. واضح مسيو. نبدا توا شوف نعمل توا انا ناخذ اس وبعد اس الاناليز عندي اس نكتب له اس رسوا شكون بي مود قداش مود 300 اس هذه كوبي كولي ما بدل حتى شيء سي بون هذيك الثانيه توا كملت انا نجي نحط هنا بالاصفر وهنا بالاصفر على اساس ولا خدمناه واضح ولا مش واضح؟ واضح واضح هذه عباره كوبي كولي باش نعملوا كوبي نجي هنا نقول له كولي اي مربعات هكا سي صب هكا ولا هذاك ترتيبه الثالث نجي نحط له هوني بالاصفر باش تعرف اللي انا توا ترجمت هذيك كما قالت قبيله قالت تخدم في مقلوب معناها بيان سور لكن الدوني هو اللي يدير هكا تو سامبلومون فوالا كاتريامون باش ناخذ هذه كوبي هذه كوبي نحطها بالاصفر هاني خذيت هكا الهاش نتاعي وبوري فالابل فوالا ونجي هنا نحطها بالاصفر على اساس خفيف سي بون لو عندي هذه نجي كوبي وكي نحطها بالاصفر على اساس خفيف نجي لهنا نقول له كولي عندي كولي نجي لهنا نعملها بالاصفر على اساس انا نخدم في هذيك واضح؟ تمام très bien enfin je compte pas exercice سي بون مفهوم الالغوريثم ولا واضح مسيو ميرسي بوكو يعطيك الصحة. واضح مسيو ميرسي. خذ نوت بالله يعمل كابتشر نمشيو باسكال سير انا نفوت تشوف اعطيني اليوم فهمتني اليوم ما عادش خاف عليك سي امورك ولا بركة عليكم مش المشكله فيكم انتم داكور هذه حسنون انا حسب هذه ثلاثه راه صاي تنبقاو نظمتي اي حكايه نحكيو عليها هكا نردوها سهله على الاخر ونبداو نكتبوا في الديسكريبسيون تعدى ولا سي بون؟ اي سي بون مسيو تعدى. باسكال مع بعض باسكال شوف احنا هذا باسكال نعمل التطبيق تاع هذه ونحطها نحلوها. Est-ce que c'est une traduction en anglais de l'algorithme presque? صحيت برافو باش نعمل نفس الحكايه باش نجيب الالغوريثم قدامي هلا نخدم هكا انا مش نعاود تكتب مره اخرى لا مكتوب عندك في الورقه تجيب الورقه نتاع الالغو قدامك تخدم باسكال نتاعو ما عندك حتى مشكل ما حد شيء يصيب راه كل شيء نفهموه راه تشوف كيفاش تلقى روحك توكل تحسن في النقاش كيسيون تاع فهمات برك اذا فهمت ما عادش نخاف نعملوا كوبي هذا باش نعاودوا فيديو خاطر نو بريسك فوالا قولي سي بون نتاناليز قولي الجوريثم فوالا هذا صحيح نفسخ هذا الكل نروح للاناليز ديما باسكال تخدم على الالغوريثم ورد بالك تعمل باسكال على الاناليز ما عنده حتى علاقه فوالا هذا الالغوريثم باسكال تاعي عندي بروجرام exercice 2 donc programme exercice 2 point virgule Pascal point virgule use CRT
ماجيسكول مينسكول ما يقلقش راه باسكال ما عندوش مشكل المفيد احترم له البوان فيرجول بتاعو فار فار كتيجيو بتاعي تيجيو لوكال اللي عملناه اس نشوفوا شكون نكتب لازم جيبي شوفوا تيجيو هذا هاو تيجيو لوكال هذاك باش يتحط غادي في بيان سور عندي 4 فاريابل كلهم اونتي الوغ مع بعضنا هذا نمشيو لباسكال ونقولوا نبداو اس فيرجول virgule M virgule H 2 points integer point virgule. Integer c'est bien. Bon ça c'est bien. وبيجي بالتالي بيجي فوالا ما فيش مشكل. Voilà donc le premier par rapport à ma traduction totale. Ok donc on va faire les mots-clés. Vous devez respecter. Begin. Alors begin taf. S 2 points égales. لا نسيت هذه قبل قبل ريدالين دي نجينا هنا ونقول له ريدالين دي برافو فوالا قلنا ليه دي ولا ريد الين دي ودابا اول مره ترى معايا كتيبه سامبل على الاخر ما فيهاش رايت ما فيها شيء سي كوريكت ما عندي حتى مشكل قاعد نترجم كيما هو بعد الدوزيام واش عندي اس ريسوا شكون اس 2 points égales برافو دي مود دي صحيت مود 60 ما تنساش بوان فيرجول في الاخر بعد M 2 points égales D mode 3600 div 60. Très bien, 3600 Point virgule. div 60 H 2 points égales D div 3600. Comment Right ln H M S. ولا رايت لين ونصبهم له الكل هو 12 فيرجول ام فيرجول اس كملنا ان بوان فينال And point. فوالا ان بوان حطها كولور هذا باسكال تاعي بيان سور tu devais respecter les mots en rouge pour Pascal. C'est bon, ça va? مفهومة؟ مش ريدالين مش Oui. مسيو بربي الستركتور نتاع الباسكال مسيو ناخذوا عليها نوت وحدها من غير خدمة. لا فهمت. أنا باسكال فارغ ونفك الستركتور باللحم لا عندي حتى صوت. C'est bon? Monsieur, بالنسبة للبروغرام في الباسكال اسكو كل انستركسيون سورا نوتي والا اذا البروغرام الكلي كمشي يعني تاخذ النوت؟ لا كان ما دارش عندك النوت نتاع الستركتور نتاعك نتاع انا نقول ستركتور معناها اللي انت استعملته في الصوص الصحيح معناها مثلا ريد تريد بالغلط عملت ريد مثلا داكور ينقص لي غلطه نتاع سنتاكس مش غلطه معناها فهمت تاع الصفر كومبروني واش نتعلمك من باك داكور مسيو ميرسي في الباك عندك المينيموم 13 14 نتاعك في الباك هذيك النوت تمشي و 6 بوان تاع التميز بيان سور احنا هكا 12 و 13 و 14 هذيك نتاعي ما فلتهاش لازم نعرف نخدمها داكور طون نتعلموا كيفاش نخدموها معناها نجم نخدم بروغرام ناقص وناخذ 12 و 13 و 14 زد وبروغرام غير ناقص ماني فاهم منه شيء سي بون تعداو اي مسيو اي مسيو باش نعمل تو الدوزيام فيرسيون شنو الدوزيام فيرسيون هذايا نحب نعمل بالليزوبسيون تاعي ما عادش نحبهم هكايا ما نحبش انا اناليز هكايا يقولش عليها هذا كيفاش جو روبرون دونك نعمل كوبي كولي مالا الخدمه نتاعي الكل بريسك فوالا كوبي كولي فوالا دونك جو كوبي تو سكو جو في et je vais coller quelque part voilà باش نعمل تو فيرسيون bien sûr avec des options
داكوغ ركز معايا وين نجم نعمل لي زوبسيون تاعي وكيفاش نجم نحسن من البروجرام لكن ما نحسنش في النوت رد بالك ثم فرق مثلا انا مشكلتي في الباك نوت. Alors là, je vais noter la deuxième partie, donc si on veut, je vais prendre bien sûr version, donc si on veut, idéale, donc bien sûr, pas pour la note, mais pour la compréhension du programme, bien sûr, le programme PA, كما قالت قبيله سمعت قالت كيفاش يعرفوا باش يعطي 2 شيفر ولا 5 شيفر ولا 15 شيفر لوجيك معقول لكن ما عندوش حد دخل في النوت الحكايه هذيك. اوكي يلزم هو يقرا يعني هذا مسيو المينيموم بور غانيي ميو في النوت. صحيح برافو هذا المينيموم ناخذ به نوتي ما عنديش مشكله بيني وبين حد اخر. داكوغ لا نوت سوغا بيان سور نوت اللي نستحقها ما عنديش حتى قلق. داكوغ نفس النوت تاعي انا وغير لكن افيك بلوس دو كومبريونسيون. اش معناه كيفاش نعمل انا؟ نجي مثلا في الهاش الهاش هذه ماهيش مفهوم. نجي نقول له هنا نعطيه ميساج نقول له يا سيدي ابوستروف نكتب نقولوا اور ايكال مثلا فوالا ديري تاعي ونسكر في الجيميل قلب دونك دوبل كود فما هاش في قدام المينوت ميم شوز نعمل دو كود ولا كوبي كولي في محل كود. واضح هذه فيرسيون نسميها انا version bien sûr idéale pour la compréhension et non pas pour la note. La note sera la même. Bien entendu, la minute M. Même chose pour la seconde, je colle, voilà, je note la seconde. Et que j'ai tapé la question pour là, oui, c'est bien. Donc, c'est seconde, minute. Mais normalement, هو يقرا l'exercice باش يفهم انا شنو نحب نخرج في الاخر. مفهوم الرماق اللي قاعد نحكي فيها. Alors là, je vais noter en rouge, donc ça veut dire qu'on peut donc ne pas mettre ces options, c'est-à-dire qui est allé un peu tout à l'heure. Ce sont des options pour améliorer la compréhension du programme au sein d'un utilisateur qui n'a pas, qui n'a pas lu, voilà, qui n'a pas, qui ne sait pas de quoi il s'agit, bien sûr. في l'exécution. كيف الدوني هنا ما نمس شيء هنا ما شيء هنا كالكول هذاك كالكول ما عنده حتى دخل في الدوني ميم شوز. كما قال قبيله قالت ما شاف اونتي 3 شيفرو يقولك معقول برشا لكن ما يدخلش في نوتي ما نحطوش مانيش غلط. نجي هنا نقول له هاي تابي اون دوري ان سكوند مثلا واضح. تلاحظ ضيعت برشا وقت الحديث هذايا في الباك. الوقت عباره نوت. انا قاعد نوريك الحكايه بيان سور ماكش غلط سي توتالمون كوريكت sauf vous allez perdre dans quelques minutes. Et vous savez في الباك الوقت راهو نوت. مش نقصد قبيله كي قلت لك تخدم المينيموم معناها سي لا نوت معناها بالنسبه لي انا وبالنسبه لغيري. مفهوم الرمارك مش مفهوم؟ مفهوم مسيو. داكوغ دونك اللي زدتو انا موش اوبليغاسيون اللي بالاحمر ماهوش اوبليغاسيون mais c'est une manière optionnelle, très bien, manière optionnelle pour améliorer la lisibilité de votre programme ou de votre solution. بقى الوقت لي انا خاطر انا ندخل باش نقرا السوجي باش نقرا الاكزرسيس باش نفهم واش قاعده تجاوب. داكوغ دونك انت هنا يعطيك الصحه عاونتني لكن ما عندكش بلوس في النوت. داكوغ سي لا ميم نوت un simple programme sans option. كيف l'algo, qu'est-ce qui va changer في l'algo? Pardon. قبل اللير نجي نعمل اوبسيون قبل اللير écrire اللحظه ديجا دونك ما نحطش مش غلط ونجي نقول له donner la durée en secondes. taper une durée en secondes. Oui, je perds du temps بالنسبه لي دونك التلميذ انا مشكلتي مش غلط مشكلتي في الوقت في الليل. انا لاحظت التلميذ يولي مش فاهم اسكو السيزي تصير بالكثير ولا بالليل. il fait la confusion. Quand on fait la confusion bien sûr وقتها خاص واحد يخدم انا ديما لكن كنت ديما غلطه مانيش فاهم علاش غلط. خاطر انا عملت كونفيزيون جي با تروفي دو سوليسيون ولا شكون يفيقني يقول لي راه الخدمه تاعك غلط. انت فهمتني شلون؟ فوالا دونك هنا يقعد يخدم بريك. اللي بالاحمر اللي زدتو توا انا هذايا عباره اوبسيونيل
ما نحطوش مش غلط. ميم رومارك هنا في الكرير نعملها كوبي كولي دونك هنا فوالا نحطولها ولات ما نقلقش بلي جو دوا بيان سور تو ميتر كوبي هنا هوني نقولو كولي. الوغ هوني نجي نقولو كولي نيفو هنا. Voilà. Vous avez l'algorithme interne, bien sûr, avec les options. OK. Pascal, il y a خير في باسكال. Pascal, مثلا انك تكتب باسكال les options, c'est mieux pour Pascal. خاطر en fait هو الباسكال c'est destiné pour l'utilisateur يعني لازم نفسر له أكثر. Très bien. Bravo. هلا هنا يجي يقول له من رايت نعمل apostrophe avec apostrophe. Taper كعبة واحدة في باسكال. Taper une durée. Voilà. En seconde. 2 points. Apostrophe مرة أخرى. En rouge, ça veut dire c'est une option. ما نحطهاش مانيش غالة زاد راه في باسكال ناخذ نوتي كاملة. داكور. كي نحطها خير. في باسكال خاطر l'ordinateur باش يحكي معايا دونك نحطها خير. Vous voyez كيف même chose. Je fais copier-coller de cette voilà ce message. Je vais le copier jusqu'au bidou. نحل بيمي ولا apostrophe tout simplement. نخلي point virgule في الآخر. Voilà. Coller. Et voilà. Je change. Voilà. Au lieu de 2, ça devient un seul. Pascal. Voilà. Je choisis ici. Apostrophe. Ouvrons apostrophe clairement. Cette chose-là. Donc ça, c'est pour les apostrophes. Voilà. مفهوم الرمارك؟ كيف تعملوا كابتشر تحبوا في الالجو في الفيرسيون ايديال. Voilà, donc في النوت كيف قلنا il n'y a pas de idéal côté note mais côté compréhension. Voilà, copier كان كارت كان تحب تهبط. فهمنا توا كيفاش نستعملوا كيفاش نخدموا؟ اي مسيو. اي مسيو. Très bien, donc تعملوا كابتشر كان تحبوا donc تحطوها في فيرسيون ايديال. Version idéale. Pardon. عدى. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Voilà. Vidéo. عديو l'algorithme. C'est bon, عديو. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Je vais l'algorithme, voilà. Mettre une note. Adéo Pascal. Oui, monsieur, s'il vous plaît. Oui, monsieur. Adéo Pascal, avec la version idéale, avec le message. On a même son message, la même note, côté note c'est la même chose, mais ça sera mieux. En Pascal, oui, je suis d'accord de faire des messages. Il y a باش نغلطش باش نعرفوا اش قاعد يعمل اش قاعد كذا خاطر viendra le jour اللي يولي عندنا باسكال فيه كل شيء فيه خدمه كامله دونك بالميساج نجم على الاقل نعمل دي روبير نعرف روحي وين بالضبط. سي بون سينون سافا تو الموند. Oui, monsieur. فوالا كملنا اليوم نعطيكم الصحه وسامحوني كان طولت عليكم. ان شاء الله يكون فاتكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا دونك موا خرجتوا بحاجه. بيان سور دينا زيرو داكوغ نعرف ربما ثم فوق